بيان رسمي من نادي برشلونه. في عبث بيحصل في برشلونه يا جماعه بعد ما شفنا انيجو مارتينيز واللي حصل مع انيجو مارتينيز والصدمه اللي فيها جماهير برشلونه لحد دلوقتي ان هو راح النصر مجانا اساسا. يعني كل ده لمجرد ان هم يفضوا مكان في النادي لسقف الرواتب. تم التاكيد وتم اصدار بيان رسمي من نادي برشلونه بناء على رغبه فليك وقرار من فليك بسحب شرط القياده. واظن يعني ان دي اقل حاجه تتعمل مع بني ادم زي ده للامانه، سحب شرط القياده من تير شتيجن. وده اكيد عادي ومنطقي، بس مش العادي ومش منطقي برضه. كل ما يصعب عليا حال برشلونه بيعملوا حاجات تستفز الواحد اقسم بالله حتى وانا مش مشجع للنادي. ايه ده يا جماعه؟ ايه يا جماعه؟ ده يا جماعه ده اللي بيتلسع من الشوربه اقسم بالله بينفخ في الزبادي. انتوا لو بترجعوا على الزبادي مش هيبقى كده. نادي برشلونه واداره نادي برشلونه قرروا ان هم يسحبوا الشاره من تير شتيجن اللي عامل لهم ازمه ويدوها للي عامل لهم ازمه اكتر اساسا. تم التاكيد من اداره نادي برشلونه بالبيان الرسمي ان رونالد اروخو هو القائد الاول لنادي برشلونه. وده معناه طبعا بعد خروج انيجو مارتينيز ان المعلم اللي كان بيخرجهم من بطولات مهمه قدام الانتر السنه اللي فاتت وقدام باريس اللي قبلها وقدام مش عارف مين وقدام مش عارف مين وليفربول وعد زي ما انت عايز تعد، هو هيبقى اكيد كده خلاص بعد ما بقى القائد الرسمي هيبقى مدافع الفريق الاول. خلي كوبارسي بقى يشيل. وريني كوبارسي هيشيله ازاي. هو كوبارسي ده مش ساعه، هو كوبارسي مدافع كبير بس مش ساحر، مش لدرجه ان هو يشيل اروخو. يعني انا فاهم ان ما باليد حيله وان مفيش حل غير اروخو، بس مش لدرجه ان انا نديله شرط القياده ولعبه اساسي. مش رايح تجيب حارس مرمى وتبوظ الدنيا من ناحيه تانيه. اغرب اداره في العالم.